أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا رب نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وإيمانا دائما وعملا متقبلا وشفاء من كل داء يا رب العالمين. وبعد، أيها الأحبة في الله، إني أحبكم في الله استمرارا للسيرة العطرة لأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله عنه وأرضاه، والد السبطين الحسن والحسين، سيدا شباب أهل الجنة، وزوج الكاملة الفاضلة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين ورابع الخلفاء الراشدين. نواصل هذه السيرة العطرة وهذه المسيرة المعطرة في صفة من صفات الإمام علي كرم الله وجهه، صفة الشجاعة. شجاعته في الهجرة، شجاعته في بدر، شجاعته في أحد، شجاعته في الخندق، شجاعة علي في خيبر، نلتقي من خلال هذا اللقاء. أيها الأحبة في الله، إني أحبكم في الله. سيرة الإمام علي بن أبي طالب مليئة بهذه السمات وهذه الصفات وهذه الفضائل الكثيرة والكثيرة في حياة النبي، من بدء حياته إلى استشهاده في سبيل الله عز وجل. وأهم هذه الصفات من شجاعة وجود وكرم وفقه وعلم وغيرها وغيرها. على رأسها تأتي الشجاعة. نجد مشاهد عديدة ومتعددة في شجاعة الإمام علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله عنه وأرضاه. في خيبر حدثت بعد صلح الحديبية. صلح الحديبية عبارة عن عمرة أرادها النبي صلى الله عليه وسلم ليعتمر، فرفضت هذه العمرة من قبل قريش، وكانت في سنة 6. اتمنعوا من دخول مكة لأن هذا الدخول كان يمثل جرحا لعزة مكة وكرامتها. فصار الشباب وصار الفتيان وغضبوا لهذا الأمر، ولم يأخذوا برأي الحكماء والكبراء مكة في ذلك الوقت، وأنذر الأمر بحدوث حرب ما بين الحرب والسلام والحرب والسلام والمفاوضات. وانتهى الأمر في صلح الحديبية فيما يسمى بمعاهدة الحديبية أو صلح الحديبية. صلح الحديبية كان عدة شروط، من أهمها أن محمد يرجع واللي معاه هذا العام، والعام اللي جاي اللي بعديه يأتوا معتمرين مرحب بهم في مكة. لكن عشان العرب ما تعيرش مكة أن محمد دخل عنوة، وغصب عنهم يرجع هذا العام. انتهى الأمر بصلح الحديبية. هنا فاجأ النبي الصحابة أنهم لن يعودوا إلى المدينة بل سوف يتوجهوا إلى خيبر. خيبر كان مكان تجميع للقبائل اليهودية، ويحتوي على عدة حصون عديدة، فيها حصن الناعم وحصن الزبير وحصن كلها حصون منيعة مجمعة في مكان واحد، أماكن جبلية، وداخلها الطعام والشراب، ويستطيعون المكوث داخل هذه الحصون سنوات وليس شهورا وأياما. وأسلحة وغيرها الكثير والكثير. منها هنا أيضا انضم لأهل خيبر الثلاثة قبائل اليهودية، بني قريظة وبني النضير وبني قينقاع، الذين نقضوا المعاهدات مع النبي صلى الله عليه وسلم الواحدة بعد الأخرى حتى أجلوا من المدينة المنورة. وكل قبيلة من هذه القبائل كانت تلجأ وتذهب إلى خيبر. فاجتمع مع أهل خيبر من اليهود هذه القبائل التي خانت النبي صلى الله عليه وسلم، فكان لابد من اختلاع شأفة هؤلاء من الجزيرة العربية، لأنهم كانوا يمثلون شوكة في ظهر المسلمين وتهديدا لهم ولأمنهم، سواء كانوا في المدينة أو خارج المدينة. مهما كانت المعاهدات بينهم وبين النبي، تآمروا على النبي وتآمروا على دين الإسلام. منها هنا كان قرار النبي بالتوجه إلى خيبر، ووعد بنصر الله تبارك وتعالى للمسلمين في هذه الغزوة، وأنهم سوف يغنمون منها غنائم كثيرة لم تحدث من قبل ولن تحدث من بعد.
غنائم لا تعد ولا تحصى، أموال وأغنام وغيرها وغيرها. منها هنا طمع الطامعون من أهل النفاق في المدينة المنورة، وهنا بدأ يطلبوا ينضموا للجيش. النبي قال اللي معايا في صلح الحديبية هو الذي سوف يتوجه إلى خيبر فقط. فالمنافقين قالوا ازاي يا رسول الله وتحرمنا من الجهاد في سبيل الله، واحنا عاوزين نجاهد في سبيل الله، احنا مش عاوزين فلوس ولا عاوزين حاجة، بس احنا عاوزين الجهاد في سبيل الله. فتحت إلحاح من الصحابة النبي وافق، بس اشترط شرطا ان اللي عاوز يجي يجاهد في سبيل الله ملوش في الغنائم. يعني النصر مؤكد من الله، وربنا وعد النبي بالنصر، وفي غنائم كتيرة يغنموها بعد المعركة، كل ده لسه ما وصلوش خيبر. فلما لقوا ان العملية هتبقى فيها حرب وفيها قتال وما فيهاش غنائم، ما فيش ولا واحد من المنافقين راح المعركة دي، إلا واحد بس انضم للنبي صلى الله عليه وسلم. ده كان موجود في صلح الحديبية. لما وصلوا إلى خيبر بدأت اليهود تتحصن في هذه الحصون، وأنا زي ما قلت إن هم دايما بيتقوقعوا داخل مدينة، داخل بلد، داخل حارة إلى آخره. يجهزوا دايما متوقعين الحرب، متوقعين الخطر في أي وقت، فعشان كده بيبقوا مجهزين أكل شرب داخل الحصون، عشان لو حصلت حرب بينهم في يوم من الأيام وبين أعدائهم يبقى عندهم اللي يقدروا يقعدوا عليه شهورا وسنوات. وبدأ النبي صلى الله عليه وسلم في حصار خيبر، وطال الحصار كثيرا حتى أرهق الجيش الإسلامي، أرهق جيش الإسلام، وبدأ نفاذ الطعام والشراب، حتى فوجئ النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم أنهم بريحة لحمة، ريحة شواء، ريحة أكل بيعملوه. فسأل فقالوا له يا رسول الله بيقول لهم جبتوا اللحمة منين؟ قالوا له أبدا احنا ذبحنا بعض الحمر الأهلية ولم تكن قد حرمت بعد، فحرمها النبي صلى الله عليه وسلم، وأمر بأن الأواني أو الأشياء اللي هي فيها الأكل وهي على النار أن تطفأ النار، وأن الأكل ده يترمي في الأرض وتغسل هذه الآنية، يعني الإناء بما فيه كل الحلل دي تدلق على الأرض وما يبقاش فيها أي أثر أي حاجة لأنها محرمة. هنا الحمر الأهلية حرمها النبي صلى الله عليه وسلم ولم يرد لها تحريم في القرآن، واشتد الحصار أكثر فأكثر فأكثر، لكن لم يضر اليهود في شيء. واحتار النبي كيف يفتح هذه الحصون، عدة حصون، وهو بعد كل هذه المدة لم يستطع أن يفتح حصنا واحدا، فأراد أن يغير القادة، يرسل كل يوم قائد لمحاربة اليهود في خيبر ولفتح هذه الحصون. يا ترى سيدنا النبي اختار مين قائد للجيش، ومين حامل اللواء، ومين حامل الراية لفتح خيبر، ومين اللي ربنا يسر له أن يكون الفتح على يديه؟ إذا حبيت تعرف التفاصيل دي كلها تابعنا، ولكن بعد الفاصل. لأجل النبي لأجل النبي لأجل النبي كيف الصلاة على النبي لأجل النبي يا إله الكل كل لأجل النبي لأجل النبي انت عالم بيا كل لأجل النبي لأجل النبي يظلموني انت شايف، يتهموني انت عارف،
ايه حصل ايه حصل لي انا في جاي النبي تكرم عبيدك والنبي انا في جاي النبي تقبل صلاتي على النبي لاجل النبي لاجل النبي لاجل النبي القعدة حلوة والنبي عند النبي لاجل النبي لاجل النبي لاجل النبي القعدة حلوة والنبي عند النبي يا إله الكل عيني لاجل النبي لاجل النبي من العباد ما حد عني لاجل النبي لاجل النبي يا نصيري يا إلهي يا مجيري انت جاي ان فاتوني ليا ربي والنسوني هو حسبي غير بابك لم يكن لي غير بابك لم يكن لي انا في جاه النبي تكرم عبيدك والنبي انا حبيب النبي تقبل صلاتي على النبي انا في جاه النبي تكرم عبيدك والنبي لاجل النبي لاجل النبي لاجل النبي القعدة حلوة والنبي عند النبي. أيها الأحبة في الله، عدتم إلينا وعدنا إليكم. هنا ميزة النبي صلى الله عليه وسلم كمعلم ومربي وقائد وزعيم ونبي ورسول، إنه عنده تنوع في القادة، رب أجيال، مش جيل واحد، رب أجيال في الفقه والعلم والقيادة والعبقرية العسكرية والعبقرية الفقهية والعلمية والقضائية. ما عندوش واحد بس إذا مات ولا حصل له حاجة ما عندوش غيره، لا، ده رب أجيال. فلان ما كانش فلان يبقى فلان، ما كانش فلان يبقى فلان. فنجد في العبقرية العسكرية والشجاعة الفائقة نجد سيدنا خالد بن الوليد سيف الله المسلول، نجد أمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح، نجد الكثير والكثير من الشجاعة، سيدنا حمزة في البدايات، سيدنا عمر بن الخطاب، الكثير، أسماء كثيرة ومتنوعة نجدهم، وسيدنا عمرو بن العاص بعد كده، وسيدنا معاوية إلى آخره. لكن فاقهم في العبقرية العسكرية جميعا سيدنا علي بن أبي طالب. كل هؤلاء فعهد بالراية إلى واحد من الصحابة فذهب وحاصر اليهود. اليهود مش فارقة فيهم معاهم في خيبر، محاصرين، لكن عندهم الأكل والشرب والطعام وكل حاجة جوه، مش فارقة معاهم، مش محتاجين أكل يطلعوا، مية يطلعوا، كده يطلعوا، لا، وخليك محاصر بره، انت في الطل وفي البرد وفي الكلام ده، وبتستهلك الوقت والمجهود والأكل والشرب، وخليك. فما عرفش يفتح ولا حصن، فرجع للنبي فعهد تاني يوم لقائد تاني، فبرضه ما قدرش يفك هذا الحصار أو يكسر هذا الحصار أيضا، أو الحصون ديت يقدر يحطمها ويفتحها. عهد لقائد ثالث برضه من كبار الصحابة، برضه ما قدرش يكسر هذه الحصون، واشتد الحصار لكن بلا فائدة. وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم يقول لأصحابه: لأعطين الراية غدا، لأعطين الراية غدا، العلم يعني، لرجل يحبه الله ورسوله. يا سلام، تاني دي لأعطين الراية غدا لرجل يحبه الله ورسوله ويحب الله ورسوله. شوف سيدنا عمر لما سمع الكلمة دي قال ايه؟ بيقول: والله ما تمنيت الإمارة إلا في ذلك اليوم. عمر في حياتي ما تمنيت ان انا امسك منصب او ابقى امير الا في اليوم ده.
انتوا عارفين ليه بقى؟ مين يقول لي ليه؟ ايوه صح كده، مش عشان المنصب، مش عشان الكرسي، مش عشان الوظيفة، لا، ده النبي ما رباش الصحابة على كده. كانوا يجتمعون عند المغرم، عند التضحية بالنفس والحياة والروح، ويتأخرون عند المغنم، عند توزيع الغنائم والأموال. ما تلاقيش الصحابة المناصب كان يزهدوا فيها، تعرض عليهم، تأتيهم عند أقدامهم فيرفضون. أما ليه سيدنا عمر ده بيصرح أهو، بيقول والله ما تمنيت الإمارة إلا في ذلك اليوم. ليه؟ أقول لك ليه. عشان سيدنا النبي قال اللي هيمسك الإمارة دي، اللي هيبقى أمير بكرة، اللي هيمسك الراية، اللي هيبقى قائد الجيش بكرة، رجل يحبه الله ورسوله ويحب الله ورسوله. مين اللي يوصل للمكانة دي، للمقام ده، للقدر والمقدار ده العظيم ده؟ فسيدنا عمر بيقول أنا بقيت استنى تاني يوم عشان يقول أنا اخترت عمر يكون قائد، اخترت فلان يكون قائد. فكل الصحابة بدأت يعني تتشوف لهذا الأمر. جم تاني يوم قال أين علي بن أبي طالب؟ علي بن أبي طالب، يعني أنت عاوز علي يا رسول الله؟ قال علي هو رجل يحبه الله ورسوله ويحب الله ورسوله. قالوا له في مشكلة هنا يا رسول الله، علي مش هنا. ليه؟ قالوا له لأنه يشكو رمدا في عينيه، أصيب بالرمد فبقاش شايف خالص، مش شايف يمشي، هيبقى قائد عسكري. قال ائتوني به، هاتوا علي. جايبين علي ساحبينه وعينيه مش شايف فيها. ايه يا علي؟ قال له اصبت برمض في عيني يا رسول الله. يا سلام، بس النبي عينك قائد، خلاص انت اللي هتفتح خيبر. طب هنعمل ايه؟ امر النبي بغرفة العناية المركزة انها تفتح على طول، ويبدأ علي يخش العناية المركزة سريعا ويحضر للعمليات، ويتجه طبيب البشرية الحبيب محمد لإجراء هذه العملية الجراحية لعلي بن أبي طالب، وينام علي على ظهره، ويقف الطبيب المعالج الحبيب المصطفى بجواره، فيأخذ من ريقه الترياق ويمسح به عين علي، فيبصر بها علي أفضل مما سبق. إيه العظمة دي؟ إيه الجمال ده؟ إيه الجمال بتاع سيدنا النبي ده؟ يبصر بها أفضل من ذي قبل. ويقوم سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه يقول له خير يا رسول الله. قال له أنت قائد الجيش يا علي، انفذ عليه. فعلي خدها جري، قال له على رسلك، بالراحة يا علي ما تجريش. قال له بما تأمرني يا رسول الله؟ قال له آمرك أن تدعوهم إلى الإسلام. قال له أن يكونوا مثلنا، يعني خليهم زينا بالظبط. قال له لا، لأن يهدي الله بك رجل أحب من أن يكون لك حمر النعم يا علي. هنا الإسلام إيمان هؤلاء واحد منهم أفضل من انتصار كبير في معركة. ويحاصر علي الحصون ويخرج إليه أكبر قائد عسكري يهودي يعني شهدته الجزيرة العربية، اسمه مرحب، فيقول قد علمت خيبر أني مرحب شاك السلاح بطل مجرب. فخرج له سيدنا علي وقال له أنا الذي سمتني أمي حيدرة، أنا الذي سمتني أمي حيدرة. ده علي بن أبي طالب يتباهى أيضا بنفسه. ودارت المبارزة وانتهت بقتل مرحب، وبدأ في اقتحام الحصن فلم يستطع، فإذا بعلي يتجه إلى الحصن وباب الحصن باب كبير، فخلع باب الحصن بيديه، وكان لا يستطيع حمل هذا الباب العصبة من الرجال، ووضع هذا الباب على حفرة حفروها خارج الحصن لتكون معبرا للجيش. وبدأ الجيش يعبر ويفتح هذا الحصن، ثم تلا بعد ذلك الحصون واحدا بعد الآخر يسقط. فكان علي بن أبي طالب مفتاح النصر أيضا في غزوة خيبر. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.